ماسك اللاب ده اليد بتاعك؟ لا بتاع ابو سجاره. هات اللاب ده عشان عليا شغلي اهو. بقول لك ايه، شغلتش السعاده عشان الواد ده خسرني. خلاص يا عم. اه يا عمي. بقول لك كده، انا يهم من امك ولا ابوك ولا يهم من اي حد. هات اللاب عشان غشك عشان ما بعنكش وشك. نهارك اسود، ده انت لسه كسوده ومطيره في طينه. ولا يا ست الكل. ست الكل. يا اللي انت قلته ده قلت ايه؟ ما قلتش حاجه. لا امي، انا قلت لو عندكم من العواد انا ما يهمنيش دم العواد، وابوك لا يهمني اي حد. اللي انت قلته ده ياما ده ما انا سامعك بودني. هتكدب ودني. اه سمعتك بودني، هتكدب ودني. ياما ماسك اللاب بتاعي ياما، مش عايز الدنيا بقول عليه شغل. انت قلت عليا ايه؟ انت عليك ياما، انا ما اقدرش اقول عليك حاجه، ده انت البركه بتاعتنا. يا غور من وش السعاده. طب خليه ياما يديني اللاب بتاعي. طب ياما. لا مش هديك حاجه. مش هديك حاجه ياما. عليه شغل اللي يمسح حاجه. امسح اللي يمسح. امسح انا امسحه. يلا غور من وشك. يا ياما انت بتعاملني كده ليه؟ انت صوتك لغايه انا هديك بالشبشب على بقى. خلاص ياما ماشي خلاص. غور من وشي. انا مش عارف اعمل معاك والله. يلا يا ابو سجاره. آه. يا امي.